خامس واخر حاجه، اي شيء بنعمله بنحتاج نسمع في القدره بتاعت الانسان اللي قدامي، محتاج يخليه يشوف ان هو قادر، ما سلبش منه قدرته وما سلبش منه الاحساس بتاعه ان هو قادر. اي حاجه هعملها سلبت منه الكلام ده، يبقى انا كده بعمل نيله، مش بعمل حاجه كويسه، يبقى انا كده مش بصلح، انا كده بخرب فيها، انا كده بسيب بس بصمتي علشان ادافع عن نفسي ودافع عن الافكار بتاعتي اللي انا عايزها تستمر في الدنيا، بغض النظر بقى اذا كان الحاجه دي هتبقى كويسه لاولادي ولا مش كويسه، او كويسه للارض نفسها والمجتمع ولا لا. مع نفس الفكره دي داخل كمان معاها فكره ال belonging with significance، ان كل بني ادم من حقه بان هو عنده احساس بالقدره او محتاج يحس ان هو انسان قادر، فيبدا يتعامل بالقدرات بتاعته ويدركها ويبدا يحسن منها. ما ينفعش اروح اقول لطفل او انسان بص انت عندك قدرات بقى، شوف بقى الحاجات اللي ناقصاك عشان تقدر تسترتش. ما انا اصلا مش شايفهم، هسترتش ايه؟ ده انا اصلا مش شايفهم وبحاول اشوف مين اللي عنده ايه، فاقوم رايح عشان اقول له انت وحش، انت فيك البلاوي الزرقاء، عشان انا احس ان انا كويس. او انا مش شايف اصلا قدراتي، فبالتالي هنفخ نفسي اكتر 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 علشان اشوف ان انا مليان قدرات قد كده حتى لو هي مش موجوده، فممكن قوي ادفن راسي في الرمله. فكلها يا يمين يا شمال، لكن الوسط ان انا ابقى عارف كويس قوي ان انا عندي اصلا قدرات، وعشان ابقى عندي قدرات ادرك ان انا عندي الموضوع ده، محتاج اصلا افهم ان انا مفيش حد في الدنيا بينزل غير لو كان هو انسان عنده، دايما بسميها الشريحه اللي بتبقى نازل فيها شويه داتا كده وكده ولا كده، انت عندك الداتا بتاعتك شغاله، يعني هتشغلك في الدنيا لغايه لما تموت، فيها كل الاحتياجات بتاعتك، فيها كل المهارات اللي انت محتاجها. كل بس الموضوع انها ما تتطربش. المجتمع بيطربها، احنا بنطربها غصب عننا عن جهل، ما نبقاش عارفين، فبنلاقي في الاخر ان الشخص بدأ يفقد حتى ثقته في انه اصلا عنده قدرات، وده طبعا في الاخر خالص بيوصله ان هو يبقى اصلا مش مؤمن ان في خالق خلقه، وان الخالق ده خلقه على اكمل وجه.